تفضلي شوفي. هذا الفستان يلي انت خيطتيه. في شي ما عجب حضرتك؟ أنا حسيته حلو كتير عليكي. حلو بس الكل كان عم يتغزل فيني، لهيك رح كافيكي وأعطي أمك إذن بالزيارة. مرضانة شي؟ خليهم ياخدوكي على المستوصف. لا تشردقت شوي، بعتذر منك. ماشي، روحي. شكراً إلك. عم تصلح البيت؟ أبداً، بس قررت أعمل له إضاءة. شو هالبيت يلي بلا إضاءة؟ ليش بتعرف؟ أنا شهادتي تقنية أساساً. صح تخرجت من هندسة العمارة، بس قبلها كنت عم بدرس بمعهد الكهرباء. معهد كهرباء؟ أنا كنت مفكرة إنه معك شهادة جامعية مو معهد. الجامعة بعدين، بس درست معهد قبل. المنحة تبع المعهد كان فيها مصاري أكتر من الجامعة، لهيك اخترت المعهد. شو كنت مفكرة؟ إني كنت مدلل كتير وخلقت بتمي معلقة من ذهب؟ شوي شوي أسست حالي ولسه عم بتعب من شان عيلتي. شو صار لك؟ استنى، رح روح أجيب قطن ومعقم. بسيطة مو محرزة. هاي القصص ما فيها مزح. لا تعذبي حالك، هلأ بغسلها وبتصير تمام. أها، بتغسلها لكن. هيك انتو الرجال دائما بتستهتروا بحياتكم. معلي خليني أعقمها. ما بتعرف إني درست طب؟ عم أمزح، بس بعرف داوي الجروح. هات إيدك. شبك؟ من زمان ما حدا اهتم فيني هيك. لحظة. لازم تتغطى مشان ما تتجرسم. عم وجعك؟ أنا رح أموت من الوجع. ما بدك تشوفي كيف صار البيت؟ قصدي تضوك بس الزر. صار أحلى بكتير. أهلين بنتي. الحمد لله. فكرت إنه ما رح أقدر شوفك قبل ما أسافر. لا تخافي ماما، بس اسمعيني منيح. رفيقتي دلتني على محامي اسمه فاليري بيرشنيف. بيرشنيف، حفظتي اسمه؟ ايه؟ بيقولوا إنه ما بيستلم غير أصعب القضايا، ولهلأ ما خسر ولا قضية. ممكن تلاقيه؟ ايه أكيد بنتي، ليش لا؟ واحذري شو قدرت إني ساوي لعبة لليزا. شوفي شو حلوة، حاولي توصلي لها إياها. بتقدري أمي؟ رح أعمل جهدي، لا تخافي. أنت منيحة. شو بك؟ الجو بارد هون. اعملي اللي قلت لك عليه. أكيد، لا تخافي. نابري امشي. ليش ما عم تصدقيني؟ أنا قلت لك ما دخلني.
احكي ما هالحكي لقيته للمديرة للفستان. لأنه في عصفورة راحت لعندها، حكيت له وفزدت لي عليكي. ومين نقار الخشب هادية اللي قال لها انه انا؟ اسكتي بقى لعيتي لي قلبي. مو مهم، انا بورجيها كلها يومين وبطلع وبقرف لرقبتها. والله ما حذرتي هالمرة، العقوبة مو قليلة، شهر بحاله. شهر كامل لشو؟ عقوبتك من مسؤولة السجن، ما توصية فيكي منيح هالمرة. نحن اجينا. واخيرا انبسطتوا؟ ايه حبيبتي ليزا، شو هي اللي بإيدك؟ تعالي خليني شوفها. شوفي جدو. لقيتها بالشارع، قلت لها خلينا نكبها بس ما كانت ترضى. حبيبتي ليزا، شو هاللعبة ما أنا حلوة أبداً. ليش مصرة تحتفظي فيها؟ خلينا نكبها وأنا بجيب لك وحدة غيرها، أوكي؟ وهلأ أكيد أنتوا جوعانين كتير، خلينا نروح نتعشى سوا. يلا تعالي حبيبتي. انا ماني جوعانه، ما بدي لا أتعشى. ما بصير، لازم تتعشي. تعي نغير ثيابنا ونغسل ناطركن ايدينا. على السفرة. ماشي. طيب جايه. إذا بتريدي أنا بدي أحكي ضروري مع السيد فاليري بريشنيف. بس السيد برشنيف ما بيلتقي بحدا الا بموعد مسبق، سجل لك؟ إيه. شاي او قهوة؟ لا شكراً إلك. شو اسم حضرتك؟ بكروفيسكيا أنا نيكالافنا. مم. أنا جاية مشان بنتي، حطوها بالسجن لأنه قتلت زوجها، بس ما أنا مذنبة. لو سمحتي بدي أعرف التكلفة قديش ممكن تكون. ايه تكرم عينك. شوفي هذا المبلغ للاستشارة بس. الأتعاب محسوبة من نفس المبلغ صح؟ لا، تبدأ أتعاب المحامي من هذا المبلغ. عن جد؟ بس مو قدرتي كل هالمبلغ. بسرعة أنت وياها يا لينا، ليكون بدك دعوة خاصة. تحركي لشوف شو قصتها هي. من وقت ما حكت أمها على التليفون امبارح وهي على هالحالة، الظاهر نقلت لها أخبار مو منيحة. مثل القردة ما فيها البلا. خرسي. أها، حرارتك كتير مرتفعة، ماشي فيكي ترتاحي اليوم، لا تطلعي على الشغل وانتي بهالحالة. البقية ما بدي حدا هون، يلا انتي وياها. ماشي يلا جاي. يلا خفوها شوي، كمان انتو بدكن دعوة خاصة. جايين. سمعت لازمكن هويات؟ ايه مزبوط. ما إلك إلا أيدا، استنوا لتخلص عقوبتها واحكوا معها، بتدبرهم بمعرفتها. والضمان؟ لا تخافي، حبيبها اسمه تيمور، عنده معمل بموسكو، بيعمل تياب وهيك شغلات كمان. ما بدي تياب، بدي هوية وباسبور. عنده حبيبتي بيعمل كل شي، هاي شغلته، انتو بس أمنوا المصاري. شوفي صاروا تمام. ريحتن بتشهي. يسلموا. ليزا تعي ناكل. بس انا ماني جوعانه، بدي مالك ألعب. جوعانة؟ حاسة إنه هدول رح يطلعوا كتير طيبين. مرحبا. أهلا وسهلا. شكرا. واحد. لا كيف لقيتها؟ وقعتها مرة تانية، ما عم تزبط معي. بصراحة يلا الطعمة صارت حجرب مرة بتشهي. تانية. عن جد؟ رح تزبط معي هالمرة. مين علمك تعملي اللحمة بهالطريقة؟ زوج أمي علمني. ثلاثة. مرحبا. ايامكم يا عمي. عرفت اعملها. شو هالريحه الطيبه اللي ما حدا بيقدر بالدنيا يقاومها. اجيت بوقتك معناتها. أهلا وسهلا. اهلين فيك. خالي دوق أنا هاللحمة طعمتها تعالي مثل معي. الخيال. هات جاي. دوقنا لنشوف. تعي لنشوف. شو بدنا نلعب؟ دوقها. هات. يسلموا ايديك. جهزي حالك. شو كيف؟ والطعمه فظيعه، انت سويتها؟ أريانا تبلتها. برافو اريانا. مسيك. ويسلموا. جدو ما عم يلعب معنا. جدو؟ أوه جدو كتير بعدتها. شايفك مبسوط على غير العاده. شو قصه التغيير المفاجئ؟ الفضل لليزا ملت علي حياتي. العطلة كانت خيار رائع وفادتني كتير. معناتها ما عاد في داعي توتر حالك. عن شو عم تحكي؟ نرجع نلعب. اريانا رح اسرق ميخائيل منكم شوي. تعالي. خير إن شاء الله. لازم ناكل بالأول. أنت لهلأ بلا أكل. ماني جوعانة.
شو كان بدك؟ شوف لقلك، انت بتعرف انه شركتنا هي حياتي، انا وياك بنيناها. شو بتحب تلف وتدور، فوت بالموضوع. طيب رح آكل طيب هدول ماشي. بس. انتي طعميني. بعرف قديش هالشي صعب، مع هيك حابب اعرف اذا عم تفكر تبيع اسهمك. لا كوستيا، هالموضوع مو للنقاش حتى. شو السبب؟ رح اقول لك. لأنه هي مو بس شركتي، هي بتكون شركة ليزا كمان. بس تكبر حفيدتي تاخذ القيادة عني، بعدين أنا ارتحت بما فيه الكفاية. بكرة رح أحضر اجتماع المشروع الجديد. عن جد؟ حلو كتير. هلأ شيلنا من سيرة الشغل، بكرة بنحكي فيه. خلينا نكمل أكل، بردت اللحمة. طيب تفضل ناكل. اجت ماشكا يا صبايا وجايبت لكم مشروب بشهي. يا سلام، كل وحده تاخذ شفه وحده. يلا بس شو المناسبة؟ بكره بدي اطلع من هون، واخيرا خلصت من هالقرف بقى. منيح. سيدوفا سكبي، يلا تعالوا. وحدة وحدة يا صبايا، يلا، قولي يلا. لي شوي كمان. رح يشرب، روقوا علي. لا تحطي كتير. طيب اعطيني. كلياتنا بدنا. صبي لي انا لسه ما صبيت. خير ان شاء الله، ليش ضاربه بوز؟ ما بدك تشربي معنا؟ يلا هي كاسة. ما بقدر اشرب وليش يا حلوه؟ لاني عم باخذ ادويه. هي الحركات مو علي. قولي انك غيرانه مني لاني طالعه بكره، وانت لسه قدامك مشوار طويل كتير. حاجتكم طبعا. فكري بالطريقه اللي بتريحك. الاساس اصلا ما صبيت. 60 عمرك ما تشربي. حضرتك بدك تشوفني؟ ليش انت ما بدك؟ بس انا ما بعرف مين بتكون. طيب ما عندك فضول تعرفي مين انا؟ بتعرف بهذا المكان الفضول بينقتل بسرعه. معناها لازم نلاقي طريقة لنطالعك من هون، وهالشي لازم يكون بأسرع وقت ممكن. أنا بيرشنيف، جاي لكون محاميكي. عفواً، مين قلت؟ ماما قالت لي إنه أنت. أمك هي اللي وكلتني بقضيتك. بس قالت لي بتكلف ثروة. من وين جابت كل هالمصاري؟ حسب ما فهمت هي باعت الشقة اللي كانت ساكنة فيها كرمال تدفع أتعابي، لهيك هلأ من واجبي حاول طالعك من هون. ما عم صدق اللي عم بسمعه. معقول رح أقدر شوف بنتي؟ بتخيل صعب شوي، بس رح نجرب. نحن رح نرجع نفتح القضية، بس هذا الشيء ما بيعني إنهم رح يرجعوا الحضانة لصالحك مرة تانية. عفواً، أنت شو بتقصد بيرجعوا لي؟ ما بتعرفي إنه السيد ميخائيل سحب منك حق الحضانة؟ وحسب قوانين الوصاية هلأ ما بتحق لك الحضانة أبداً. نعلن افتتاح جلسة النقد بالمحكمة. بسبب الظروف المكتشفة حديثاً سوف يتم النظر في القضية الجنائية للمتهمة يلينا باكروفسكيا بالتهمة المشار إليها في الفقرة الأولى من المادة 105 من القانون الجنائي، وهي القتل عن غير عمد. حضرة القضية، من بعد إذنك المدعى عليها بدها تقدم بيان. المدعى عليها وقفي. المحكمة جاهزة للاستماع. أنا بدي أعترف بجريمة القتل. معقول هالحكي؟ معناتها عن جد هدوء واخيرا اعترفوا ابدا. هدوء إذا بتريدوا. المدعى عليها تقدري تكملي؟ إيه حضرة القاضية، أنا كنت وقتها عم دافع عن حالي، فدفشت جوزي من الطابق ال16 ومن دون قصد. دقيقة لو سمحت. ما عم صدق. حرام عليك، ليش خليتني أعمل هيك؟ هلا الكل بدهم يقولوا عني قاتلة. لا أبداً، قرايبينك بيعرفوا الحقيقة، بس بالنسبة للمحكمة هالشي مجرد حيلة، لهيك لا تفكري بالموضوع. طيب
ميخائيل شو رح يعمل؟ يعمل اللي بده يا مو مهم. لا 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 لا، ما بصير. أنا ما بقدر سوي هيك صعبة كتير علي. شوفي، أنا هلأ رح أطلب من القاضية والمحكمة ما تاخد بأقوالك أبداً، وهيك ترجعي على السجن وبتشوفي بنتك بعد 7 سنين طبعاً. هذا إذا قدرتي تشوفيها، وإذا قدرتي تعيشي لهداك الوقت. جاهزة؟ شوفي يا لينا، أحياناً الأحسن تكوني قاتلة برا من إنك تكوني بريئة بالسجن. خلينا نطلع، هلأ رح يعلنوا نتيجة القضية. بعد الاستماع لأقوال المتهمة بجلسة النقد لقضية يلينا باكروفسكيا الإجرامية، ونظراً للظروف المكتشفة حديثاً من أجل التأهيل المسبق لقضية القتل، تبين أنها في حالة الدفاع عن النفس. حسب المادة 108 فإن المحكمة تقر عقوبة السجن لمدة عام واحد، ونظراً لأن المتهمة قد قضت هذه المدة بالفعل يطلق سراحها بعد فض الجلسة. ماما، وأخيراً طالعوني. ما عم صدق إني رجعت حرة. ألف الحمد لله يا بنتي، قدرتي تطلعي من السجن وهلأ صرتي حرة. لا تخافي من شي بقى. الحمد لله ماما. حبيبتي أنا كتير مبسوطة. يا لينا، يا نينا، الحمد لله على سلامتك. نينا، ما كنت مصدقة إمتى أوصل لشوفك. اشتقت لك كتير. ماما، هي نينا. تشرفت بمعرفتك. هي ساعدتني لقاوم الحياة هون. شكراً كتير يا بنتي، ما بتتخيلي شو يا بيعني لي رحمتي ما هالشي. تحكي هيك. شكراً. حبيبتي شو رأيك؟ جيب لك شوية لحمة كمان؟ هالقد. عادي. وانتي نينا؟ لا شكراً، ما صدقت رجعت لطبيعتي. أول ما طلعت من السجن كنت عم آكل بشراهة فظيعة. أحلى شي رح يصير إنك تقدري تنامي بتختك. بصراحة هاي الشقة قديمة وما كتير منيحة. شو أعمل؟ يا دوب كفوني المصاري، بس حلاوتها قريبة على محطة القطار، وبعدين 40 دقيقة بالكتير منكون بموسكو. شكراً كتير إلك ماما. بعرف قديش كلفتك هالقصة. تخيلي باعت بيتك كرمال تقدر تدفع أتعاب المحامي. كله بيتعوض ماما. المهم صرنا سوا هلأ ورجعت حرة. كله بيتعوض. لا تاكلي هم شي حبيبتي، أنا قدرت أدفع أجرة البيت عن 2 لقدام. غير هيك صار عندي شغل. عن جد؟ مشرفة ليلية بفندق 5 نجوم. أنا هلأ ما عدت خايفة من شي. المهم إني طلعت، وبكرة بدي أحاول شوف ليزا. شو لسه ما نمت؟ عود منيح، هلأ بيوجعك ظهرك. أنا رح مشيك كمان شوي لحتى تنام. ما بصير نضل عم نلعب كل الوقت، لازم تنام وترتاح، وبس تفيق منرجع منلعب. إذا عذبتني ما بقى رح ألعب معك. يلا يا شاطر نام، وإلا بزعل منك. ها، غني لك غنية؟ ليزا، ماما؟ ليكني ليزا. خلينا نفوت حبيبتي. عم يتهيألك هذا مو صوت الماما. تعالي نلعب سوا جوا، يلا. يا لينا، لازم تروحي من هون. انتو ما فيكن تحرموني احكي مع بنتي او شوفها. إذا ضليتي واقفة هون وقتها رح اضطر اني اطلب لك الشرطة واقول لهم انك كنتي عم تحاولي تخطفي ليزا. لهيك امشي احسن ما ترجعي على السجن مرة تانية. صار لي أكتر من سنة ما شفت بنتي. ما عندك أولاد؟ عندي، ولازم طعميهم. آسف.
تقدر توصل هالكلمتين لمعلمك؟ أكيد بقدر. قل له رح آخذ ليزا منه، ولو شو ما كان الثمن. بدك تعرفي إنه السجين بفترة إطلاق السراح المشروط ما في يتصرف بحرية، لأنه ممكن بأي لحظة وبسبب أي غلطة يرجع فوراً على السجن. بهالفترة هي أنت ممنوع تعملي مشاكل بالمرة، يعني ممنوع البارات وممنوع الشرب كمان أو تعاطي أي نوع من الممنوعات. أنا لا بشرب ولا بتعاطى. ضل بلا هذا الحكي. بعد الإفراج كلكم فجأة بتصيروا ملائكة. بدي أفهم كيف انسجنتوا. قري هي ووقعيها هون. عندك شغل؟ إيه، أنا مصممة أزياء، رح أحاول لاقي شغل باختصاصي. لا تكوني مفكرة بيشغلوكي بهالبساطة. رح أنصحك نصيحة، افتحي لك بسطة واشتغلي لوحدك، هيك بتقدري تعيشي. شكراً لك، عن جد شكراً على هالنصيحة. أنا دقيت لأكثر من مكان وعندي أكثر من مقابلة. موفقة. هي ورقة إفراج مشروط؟ إيه. وحضرتك مفكرة إنه شركتنا رح توظف عندها خريجين سجون؟ شو يعني؟ بعتذر منك، نحن ما فينا نوظفك. بيدقولك وبيخبروكي من القسم. بس ما معكم رقم تليفوني. صح. بتشكرك. قلي ياها دغري، ما رح تشغلني لأنك كنت محكومة ومسجونة من قبل؟ لا أبداً، بس نحن ما بيناسبنا نمط شغلك. شو؟ محكومة وكنتي بالسجن؟ صحيح، بس كنت مظلومة وطلعت. أنا ما بعرف شو بدي أقلك. ما فيني وصفك لأنه هالشغلة كلها تعامل بالمصاري. ماشي، فهمت. ما تواخذيني، أخذت من وقتك. استني لحظة، نحن لازمنا موظفة للتنظيف. إذا ما لقيتي شي أحسن. أنا موافقة، بس بتعطيني ورقة بتثبت إني عم بشتغل عندك. أكيد. الباسبور، ورقة إثبات الشغل، بالإضافة لعقد أجار البيت. هدول هن، تفضلي. صراحة ما عم بفهم ليش عم تعملي كل هاد وتصعبي الموضوع على حالك. بنتك عايشة ببيت جدة هلأ ومو ناقصة أي شي، وجدة شخص مقتدر. انت شو اللي ممكن تقدمي لها اياه بالمقابل؟ بعطيها الحب. هو ما بيحبها؟ حب الأم ما بيتعوض. أم كانت مسجونة، كل اللي بتملكه الفقر والتعتير وقلة الحيلة كمان. لو سمحتي، ما اجيت لعندك لأخذ نصيحة، اجيت لرجع بنتي وبس، والمرة الماضية زبطت معي وبسرعة. بس إذا بتتذكري بعد اتهموك بجريمة قتل ورحتي على السجن. غير هيك المرة الماضية ما كانت مسحوبة منك الحضانة. هالشي مزبوط. قديش بده وقت هالشي يا ترى؟ شهر 2؟ امتى ممكن رجع بنتي؟ هي إذا قدرتي، بس يكون بعلمك مو قبل ما يمرق وقت منيح وتخلص مدة الإفراج المشروط. خلص اتركي لي هذا الموضوع. لحظة، مرحبا، مو انتي يا ليلى؟ ايه، أنا بافل وجيت لعندك زرتك بالسجن. ايه بتذكر. أفرجوا عنك. اها. شو عم تعملي هون؟
محاميكي بيرشنيف، معناها ما في شي مفاجئ. ألف مبروك. عن إذنك أنا مستعجلة شوي. أوكي، إذنك معك. إيه، ألو. للأسف ما بقدر فيدك، هالشي مانو من اختصاصي. بس ممكن تنصحني بحدا يساعدني رجع بنتي؟ صدقيني، احتمال انك تقدري ترجعي بنتك قبل انتهاء فترة الإفراج المشروط إذا مو معدوم فهو قليل. معناها أنا بالبداية لازم أثبت إني مو مذنبة. حسب المعلومات اللي عندي ما بتذكر انه في دليل او اي ثغرة بقضيتك ممكن تكون لصالحك. رح أثبت براءتي لو شو ما كان الثمن، على الأقل مشان ما حدا بحياته يتجرأ ويقول لبنتي إنه أمها كانت قاتلة. بخاطرك. لوين فايتة؟ بيوتر أنا يلينا. شو ما عرفتني؟ ما هو لأني بعرفك. وعندك أوامر ما تدخلني. أريانا، ساعديني. أنا ضروري أحكي مع ميخائيل لو سمحتي. تعالي. طيب ابعت لي ايميل بكل التفاصيل. برجع بحاكيك بعدين. أنا آسفة، قلت لها إنه حضرتك مشغول بس أصرت تشوفك. لو سمحت ميخائيل، أنت لازم تسمعني ضروري. أنا ما قتلت ستاس، كان لازم أعترف باللي اعترفته مشان أقدر أطلع. فيك ما تصدقني بس بأكد لك إنه هي الحقيقة. في حدا تاني قتل ابنك. حكيتي اللي عندك؟ لسه ما خلصت. أنا رح لاقي هالمجرم. لسه ما بعرف كيف بس رح لاقيه، ورح أثبت للكل إني ماني مذنبة. ووقتها رح آخد بنتي وما حدا فيه يمنعني. دانيتشكا، روحي نادي للحراس من شان يقلعوا هالمحتالة من هون. عم قل لك اتركني أوكي. بمشي لحالي. هي انت شو عم تعمل؟ انت منيحة؟ ايه منيحة. وانت شو عم تعمل هون؟ كأنه عم تراقبني. ولا فكرت حتى؟ مجرد صدفة مو أكتر. قلت لك من قبل أنا صحفي وعندي قضية بتخص هالشركة، وأنا هون هلا لأنه عندي تحقيق صحفي. ماشي عن إذنك. استني، أنا آسف، بس بما إنه اليوم التقينا أكتر من مرة وبالصدفة، شو رأيك تسمحي لي وصلك؟ بس مشواري على مكان بعيد. مو مشكلة، تدفعي لي حق البنزين. حضرتك طلبتني، خير شو في؟ تعال قرب عود.
المفروج عنهم بطريقة مشروطة بيقدروا يسافروا؟ لا، أكيد لا. مو بفترة إطلاق السراح المشروط، بس ممكن بعد كم سنة حسب القضية اللي عليهم. كتير منيح هالشي. معناتها بلش ضبط اوراق السفر على لندن بأسرع وقت، إلي ولليزا مثل ما اتفقنا. ماشي. مرحبا. شو مشغول؟ طيب احجز لك؟ ايه أكيد. أول ما يطلعوا الأوراق رح نسافر، ما بدي أبقى هون ولا لحظة. مفهوم. شوفي ميخائيل، ليش بدك تسافر؟ لأنه بهي البلد القانون دائما لصالح الأم. وين ما رحت نفس الشيء، ما هيك؟ ما رح تقدر توصل لنا بلندن بس إذا بقيت. هلا ولا بعدين رح تاخد ليزا مني. حضرتك مكان شغلك هون؟ ايه، أنا بشتغل هون عاملة تنظيف. مفهوم. بعد السجن يا السرقة يا التنظيف. السرقة ما بدي ولا بعرف بنوب، حتى التنظيف مو زيادة بعرف، بس لازم حاول أتأقلم. مثل ما بيقولوا بالحرب كل شي بيلزم. وعلى شو عم تحاربي؟ على بنتي. بفهمك. لا، ما رح تقدر تفهمني. أنا بعرف شو يعني طفولة بلا أم. صح نحن سوا هلأ وأمي إنسانة كتير منيحة، بس بذكر كيف طفولتي كانت أحلام وأمنيات. علاقتي فيها كانت من نسج خيالي مو أكتر. كنت شوفها مثل السحر، لأنه هي راحت وتركتني لحالي. ما بقي من السحر إلا الذكرى. ووقتها أنا وعدت حالي ما خلي بنتي تتذكرني بهالطريقة. لازم كون جنبها دائما، وما يكون عندها بس كم ذكرى. أنا بدي أعيش كل لحظاتها وأحاول أسعدها. أنا آسفة. شكراً كتير لأنك وصلتني، عذبتك معي. باي باي.